وها السي طارق، مبروك علينا، تأهلنا لربع نهائي الشان. الفريق المحلي دار ماتشات مزيانين وفرحنا، بصح كانوا رجال في الميدان. شوف اسي وليد، هاد التأهل ماشي غير صدفة، راه كاين تعب وعزيمة، وولاد البلاد عطاو كل شي باش يفرحوا المغاربة. انا متبعهم من الاول وحاس براسي غادي نعيش لحظات كبار معاهم. ان شاء الله هذا العام ما غاديش نوقفوا غير في الربع النهائي، اللقب غادي يكون مغربي وبصوت واحد، ديما مغرب. أكيد سي وليد، واخا عندنا لقاء صعيب مع تنزانيا البلد المضيف، ولكن اللاعبين غيكونوا في نهارهم إن شاء الله، رغم عامل الأرض والجمهور اللي غيكون في صالح المضيف. كنتمنى لكم التوفيق في الربع النهائي، وحنا نعرف تنزانيا فريق صعيب خصوصا في الارض ديالو، ولكن اسكتيوي دير النية وتوكل على الله، راه الكره مرات كتضرب في ال poteau وتخرج، ومرات كتدخل غير بالبركه. انا كنعطيك بركتي، وان شاء الله الفرج غادي يكون من نصيبنا، والمنتخب المحلي يفرح المغاربه كاملين.